شكرا. السلام عليكم، كيف الحال؟ ان شاء الله بخير. يا حبيبي بدي كيلو ذراق وبطيخه وحط لي شمامه. تعال ايش هذا يا زلمة؟ طول بالك، طول بالك. طب ايش هذا؟ طول بالك، طول بالك، طول بالك يا حبيبي. طب إيش؟ قديش حسابك هسه؟ قديش حسابك؟ 5 ليرات و45. كيلو بكيلو بكيلو ب5 كيلو. تفضل. الو الو. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. يعطيك العافية. كيفك؟ كيف صحتك؟ المرة الماضية البطيخة طلعت زهرية. لا المرة هذه حمار وحلايا يعني مع السكين. كيف؟ على كيف كيفك. بدي بطيخة شو هذا؟ ولا شيء، ولا شيء. لا والله غير ولا شيء، ولا شيء، انسى انسى. قديش طلعن هذول؟ قديش طلعن؟ انسى الموضوع. هذول بيطلعن 4 ليرات و20. 4 ليرات؟ و20. شو هذا اللي طلع من البطيخ؟ ولا شيء يا زلمة، انسى. كيف يا زلمة ولا شيء؟ لازم اعرف شو اللي طلع. مش مشكلة، خلي الباقي عشانك. عليكم. الله يعطيك العافية، الله يسلمك. شو بتسوي؟ حول حول على البوملي، حول على البوملي. شو هذا؟ الله يعطيك العافية. شو هذا؟ شو هذا؟ شو ما شاء الله يا زلمة، كمل كمل. الله يعطيك العافية. معاك الكاميرا الخفية. كاميرا خفية؟ هدي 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 زلمة وحد الله، ولك كاميرا خفية، ولك هدي يا زلمة، ولك ولك خلص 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 خلص، ولك كاميرا خفية، خلص خلص خلص، هدي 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 هدي، ايه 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 ايه، خلص خلص، اسمع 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 يا زلمة، هيها يا زلمة، تعال يا زلمة، اسمع بلا حق هنا، ولك لد لد لد، استنى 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 استنى، خلص خلص خلص، ارمي السكينة، ارمي السكينة، مين يا زلمة؟ تاخذ رد، تاخذ حق البطيخ، طول بالك، بدي حق البطيخ انا. طيب يا زلمة، طيب هدي، كاميرا خفية هي، تعال، هيا هيا يا زلمة، شو صدق؟ كيف المقلب حضروه، فبركوا المواقف بالخطة وصادوه، بالكاميرا الخفية، بالكاميرا الخفية، بالكاميرا الخفية. كثير هيك.